لو معاك 1000 جنيه تقدر تشتري بيهم إيه؟ وجبة غالية؟ هدوم؟ خروجة؟ طب إيه رأيك لو أقول لك إن نفس ال1000 جنيه ديّة ممكن تغيّر مستقبلك المالي بالكامل؟ مش هزار والله، في الفيديو ده هاوريك إزاي مبلغ بسيط ممكن يكون أول طوبة في بناء ثروتك، بس بشرط لازم تعرف تستخدمه صح. السلام عليكم يا أصدقائي أبطال الوعي المالي، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم دكتور محمد حسين في برنامجكم ريتش هابتس بالعربي. النهارده جاي اكلمكم عن سؤال بيخطر على بال كل واحد فينا. لو جالي مكافأة، لو حد اداني هدية، لو فاض معايا 1000 جنيه زيادة آخر الشهر، أعمل بيهم إيه؟ هل أصرفهم على حاجة نفسي فيها؟ أخرج بيهم مثلا؟ ولا في طريقة تانية تخليني أستفاد بيهم بجد؟ كتير مننا بيشوفوا ال1000 جنيه دي مبلغ صغير بيتعاملوا معاها باستخفاف أو بيصرفوها على حاجات مش أساسية، وبعد كام يوم الفلوس بتكون اختفت من غير ما تحس. النهارده هوريك ال1000 جنيه دي ممكن تكون نقطة البداية لثروة ضخمة، ممكن تكون المفتاح اللي يغير مستقبلك المالي بالكامل لو عرفت تاخد بيهم القرار الصح. فاكرين لما قلنا ان كل حلقه من دول هي قطعه بازل للحريه الماليه؟ في الحلقه الاولى عرفنا ليه فلوسنا بتخلص، في الثانيه كشفنا سر التضخم اللي بياكلها، في الثالثه فهمنا الفرق بين الادخار والاستثمار وايه هو التحويش الغلط. النهارده دي قطعه البازل رقم 4، ودي اللي هتحول كل المعلومات دي لخطوات عمليه على ارض الواقع. هات فنجان قهوتك وركز معايا جدا جدا جدا، عشان بعد الفيديو ده عمرك ما هتبص لأي مبلغ فلوس معاك نفس الطريقة تاني. يلا بينا، خلينا نكون صراحة مع بعض. لما بتيجي في ايدينا 1000 جنيه زيادة، أغلبنا بيفكر في إيه؟ يا إما أكسسوارز موبايل، هدوم، خروجات، أو أكلة مطعم غالي، أو ممكن تتصرف في مصاريف صغيرة ومتقطعة من غير ما تحس بيها. ده اللي بنسميه التبخير. الفلوس بتختفي من غير ما تسيب أثر حقيقي في حياتك، لا في جيبك ولا في مستقبلك. وده بالظبط اللي بيحصل لما نعمل تحويش غلط. زي ما اتكلمنا في الحلقة اللي فاتت، أنت بتحوش رقم لكن بتخسر قيمة حقيقية. لكن تخيل لو ال1000 جنيه دي كانت بذرة، لو زرعتها صح ممكن تكبر لشجرة ضخمة تجني لك ثمار طول عمرك. القرار اللي هتاخده بال1000 جنيه دول هو اللي هيحدد إذا كانت هتبقى مجرد ذكرى سريعة ولا بداية لثروة حقيقية. والتعامل مع ال1000 جنيه دي بيعتمد على وضعك المالي الحالي. مش كل الناس وضعها زي بعض، عشان كده هقدم لك سلم الأولوية اللي لازم تمشي عليه. شوف أنت في أنهي مستوى وابدأ من المستوى الأول، هو ده أهم مستوى فيه. استثمر في نفسك. ال1000 جنيه دي هي وقود المستقبل. مين اللي المفروض يبدأ هنا؟ كل الناس، سواء كنت مديون او معاك فلوس. طب ليه ده اهم حاجه؟ لان عقلك هو اقيم اصل عندك. الاستثمار في المعرفه وفي المهاره هو اللي بيزود قدرتك على كسب الفلوس في المستقبل اضعاف مضاعفه. اعمل ايه بال1000 جنيه؟ اول حاجه كورس اونلاين متخصص في مجال شغل بتتطور فيه، او مهاره جديده ليها طلب في سوق العمل، عايز زي برمجه، تسويق رقمي، تصميم، تحليل بيانات. تاني حاجه كتب متخصصه في مجالك او في التنميه الذاتيه او في اداره المال، زي كتاب الاب الغني والاب الفقير بتاع روبرت كيوساكي او اغنى رجل في بابل. تالت حاجه الاشتراك في ورش عمل او ندوات لو متاحه في مجالك وتفيدك. رابع حاجه شراء اداه بسيطه تساعدك في عملك، لو الاداه دي هتزود انتاجيتك او تسهل عليك الشغل. ال1000 جنيه هنا لما تتحول لمعرفه او مهاره بتديك قدره تكسب 10000 او 20000 في المستقبل. ده استثمار حقيقي بعائد لا يقدر بثمن. تاني مستوى لو عندك مصيبه الديون، سد الحنفيه اللي بتنزف الاول. مين اللي يبتدي هنا؟ اي حد عليه ديون بفايده عاليه، خاصه ديون الكريدت كاردز اللي بتعطي الائتمان، او القروض الشخصيه فايده استهلاكيه. طب ليه ده اهم من اي استثمار تاني؟ لان الديون بفايده عاليه دي تستنزف فلوسك اكتر من اي مكسب ممكن تجيبه من استثمار. انت بتدفع فايده اكتر بكتير من اللي ممكن تكسبه. انك تسدد 1000 جنيه من دين فايدته 30% سنويا احسن بكتير من انك تستثمرهم في حاجه ممكن تكسبك 10% ولا 15% بس. اللي بعد كده هي تسديد الديون. عاليه الفايده هو اعلى عائد ممكن تحققه على فلوسك. دي مش خساره، ده مكسب حقيقي. المستوى الثالث يا جماعه اللي هو بناء درع صندوق الطوارئ بتاعك. مين اللي يبتدي هنا؟ لو ما فيش عليك ديون بفايده عاليه او سددتها وما فيش صندوق طوارئ. طب ليه دي مهمه؟ صندوق الطوارئ وأمانك المالي هو اللي بيحميك من الظروف الطارئة اللي ممكن تدمرك ماليا. لا قدر الله فقدت وظيفتك، مرض مفاجئ، مصاريف عربية. لو مفيش صندوق طوارئ أي ظرف طارئ هيخليك تستلف تاني وتدخل في دايرة الديون. أعمل إيه ب1000 جنيه هنا؟ حطها في حساب توفير منفصل أو حساب جاري أنت ما بتلمسوش بسهولة. ده أول حجر بناء درعك المالي. ابدأ ب1000 جنيه وهدفك إن أنت توصل لمصاريف 3 ل 6 شهور من نفقاتك الأساسية. القاعدة هنا الأمان المالي هو أساس الانطلاق مع الثراء. المستوى الرابع بداية رحلة الثراء، أول خطوة في الاستثمار. مين اللي يبتدي هنا؟ لو
خلصت المستويات اللي فاتت كلها، يعني استثمرت في نفسك، سددت ديونك عالية الفايدة، بنيت صندوق طوارئك، هنا بقى فلوسك بتبتدي تشتغل ليك بجد. حتى لو 1000 جنيه ممكن تكون بذرة استثمارية تقدر تكبر تبقى شجرة تجيب لك عائدات كتيرة على مدار السنين. اعمل ايه هنا في ال1000 جنيه؟ هتشتري ذهب او فضة. ممكن تشتري جرامات فضة عشان سعرها قليل نسبيا، أو أجزاء من سبيكة الذهب لو متاحة. دول أصول حقيقية بتحميك من التضخم. تاني حاجة ممكن تعملها هي صناديق الاستثمار، أو بيسموها ال ETFs Mutual Funds. دي صناديق استثمار ممكن تبدأ بيها بمبالغ صغيرة نسبيا، بتستثمر في مجموعة أسهم متنوعة وده بيقلل لك المخاطر. راجع هنا وسيطك المالي أو البنك عن الخيارات المتاحة. أهم حاجة في النقطة ديت هو إن أنت تعمل دولار كوست افريج، حتى لو ب1000 جنيه، حتى لو كانت ال1000 جنيه هي اللي هتبتدي بيها. ممكن تقسمها على شهرين او 3، تدخل جزء كل فتره. مش لازم تكون مليونير عشان تبدا تستثمر، ابدا بالمتاح، والمهم ان انت تبدا صح. السر الحقيقي مش في ال1000 جنيه نفسها، السر في القرار اللي هتاخده بيها والعاده اللي هتبنيها بعدها. لو ال1000 جنيه دي علمتك تستثمر في نفسك، تسدد دينك، تبني امان، او حتى تبدا رحله استثمار، وقتها ال1000 جنيه دي تكون اغلى 1000 جنيه دخلت جيبك في حياتك كلها. هي بذرة صغيرة لو زرعتها في الأرض الصح هتطلع شجرة ضخمة. بس صديقي النهاردة فهمت إن أي مبلغ حتى لو 1000 جنيه ممكن يكون نقطة تحول في حياتك المالية. أنت دلوقتي معاك الخريطة، معاك سلم الأولويات، القرار بين إيديك. هل هتخلي ال1000 جنيه دي تتبخر وتختفي، ولا هتستخدمها عشان تبدأ تبني درعك المالي ومستقبلك الحقيقي؟ الرحلة دي محتاجة صبر ومحتاجة استمرارية، لكن كل ميل بيبدأ بخطوة واحدة. لو الفيديو ده فتح عينك على حاجة جديدة أو غير تفكيرك، ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة لو لسه ما عملتش. ده بيساعد المحتوى يوصل لاكبر عدد من الناس اللي محتاجه المعلومه دي. واكتب لي في التعليقات لو معاك 1000 جنيه دلوقتي ايه اول حاجه هتعملها بيهم. شاركني رايك. انا دكتور محمد حسين، اشوفكم في الحلقات الجايه عشان نكمل بناء بازل الحريه الماليه خطوه بخطوه. خليه غني وغير عاداتك الماليه. السلام عليكم.